خواتاتي، مبروك عيدكم. اليوم بغيت نشارك معكم رفيسه ديال فواكه البحر تجي زوينه ورائعه. نبداو بالمقادير على بركه الله. نحتاج واحد 3 البصلات كبار مشولدين، العدس، البيض ديال السمان، الكفته ديال الحوت فيها الفيلي ديال الحوت، فيها الطون، فيها الكالامار والكروفيط والتوابل تنطحنهم. نحتاج اناناس، نحتاج لانغوست، الكروفيط، الطون، الكالامار والزيت، الحلبة، الابزار، خرقوم اصطناعي والملحة. ناخد كوكوط، هنا نوضع الكوكوط باش تبان لكم. غنوضع فيها البصله، غنضيف البنات العدس، غنضيف الحلبة. الحلبة تتبقى على حسب القياس، كاين اللي متيبغيش الحلبة بزاف. غنضيف البزار، شويه الخرقوم الاصطناعي، الملحه على حسب الذوق، غنضيف الزيت البنات، هانتوما البنات. دابا غنوضعها فوق العافيه، نشحر مزيان العطريه والبصله وداكشي والعدس. انا نوريكم البنات الطريقه من بعد ما يطيب هادشي. غادي هانتوما البنات وضعتها فوق البوطه، تنشحر مزيان البصله مع العدس والعطريه. هانتوما البنات على هذا الشكل. هانتوما البنات غنضيف الماء القياس الكافي بين يطيب لنا العدس ونسد الكوكوط تطيب ليا العدس والبصله عشان نضيف الطون. هانتوما البنات ناخد كاسرونه ندير فيها الماء، غنوضع فيها لانغوست، غنديرها تسلق فوق البوطه.
هانتوما البنات شي كيفاش تجي. دابا البنات من بعد ما طاب ليا الكالامار غادي نرمي الكروفيط على هذا الشكل. هانتوما نحاول نسقي بالمرق الكروفيط. هانتوما البنات على هذا الشكل. هانتوما البنات خديت قصريه ضعت فيها الاناناس على هذا الشكل زوقته. انا نوريكم. هانتوما البنات نحاول نوريكم بالقد. هانتوما شوفوا. هانتوما البنات تندير كيردو في الكروفيط تنحاول نلصقو بالاناناس. هانتوما على هذا الشكل. هانتوما البنات على هذا الشكل. هانتوما البنات على هذا الشكل كيفاش تجي الاناناس. هانتوما البنات نقطع الكالامار دوائر ولكن ما تنحلهاش كامله على هذا الشكل البنات.
هذه البنات غنديرها دوائر على هذا الشكل، نقطعها كامله على هذا الشكل. هانتوما البنات على هذا الشكل نقطعها دوائر. هانتوما على هذا الشكل. نوضع الطبسيل. غناخذ البنات المسمن ديال الرفيسه، هانتوما نوضعوه على هذا الشكل البنات. هانتوما البنات على هذا الشكل بحال تنديروا الرفيسه العاديه. هانتوما البنات غنسقيها كيف الرفيسه العاديه بالمرق ديال الرفيسه. هانتوما البنات على هذا الشكل. هانتوما البنات نحاول باش نسقيها كامله. على هذا الشكل البنات. دابا البنات غادي نوضع الطون. هانتوما البنات غنوضعو على هذا الشكل، نحاول نوضعو في الجوانب كامل. هانتوما البنات على هذا الشكل. هانتوما البنات نحاول نقادو باش يجي داير مقاد. دابا البنات غنوضع الكالامار. هانتوما البنات على هذا الشكل، نحاول نزوق به القصريه كامله.
هانتوما البنات نحاول باش نسقيها كامله. هانتوما البنات على هذا الشكل. هانتوما البنات الشكل النهائي. هانتوما البنات هذا هو الشكل النهائي ديالها، تبدي زوينه وغزاله البنات. تنتمنى البنات تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها، راها رائعه رائعه بزاف وديال الضيفان وبالصحه والراحه. تنتمنى تنال الاعجاب ديالكم، وشهيه طيبه وعيد مبارك سعيد.